بيتزا. الله طعمها حلو قوي. دي بكام البيتزا دي؟ ببلاش. ببلاش؟ هو انا دخلت الجنه ولا ايه؟ لا احنا لسه في الدنيا، وجاي عشان اقول لك ان اي بيتزا لارج هتشتريها من بيتزا تايم هتاخد عليها 2 بيتزا سمول ببلاش. وده اللي انا عملته، دخلت واحد صاحبي يشتري بيتزا عشان كان نفسه في بيتزا، واخدت انا 2 ببلاش. وده عرض موجود في كل فروع بيتزا تايم، وده الهوت لاين بتاعهم لو انت بتحب الانتخ. اللهم صل على النبي. اوبا الله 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 الله. الجديد بقى في سيرانش اللي الاطراف محشيه كابوريا. تعالوا نقول بسم الله ونشوف الاطراف دي في الاخر. بسم الله. العجينه هنا رفيعه قوي وخفيفه قوي، انا حاسس ان انا باكل حشو بس. الجبنه الكواليتي بتاعها حلو قوي، وصوص الرانش عندهم حوار، والجمبري حجمه كبير مش صغير. لا حلو قوي. تعالى انا عايز اشوف بس الاطراف، عشان انا اخر حاجه عرفتها عن الاطراف اللي هي بتبقى محشيه جبنه، فدي محشيه كابوريا. اللهم صل على النبي يا باشا، دي محشيه فعلا صوابع كابوريا. المنظر عالمي. احنا نعمل كده ونودي. لا اختراع. يا ريت بقى لو يعملوا الاطراف كمان محشيه جمبري، بس دي هتبقى سعرها غالي قوي. اخلص نصها ونشوف اللي بعده. البيتزا العملاقه دي معاها 2 سمول، انا اخترت واحده هوت دوج وواحده تشيز لافر. نطلع يا باشا اللي تشيكن رانش كده، نقول بسم الله. العجينه رفيعه قوي وخفيفه، قطع الفراخ اللي فيها كبيره الصراحه، يعني مش حتت صغيره مفرومه. وصوص الرانش عندهم حكايه، عجينه حلوه خفيفه، الفراخ نظيفه، وكواليتي الجبنه عندهم الصراحه جبار. نخش بقى على الباربيكيو. بسم الله. برضه نفس النظام يا جماعه، انا بحييهم بجد على قطع الفراخ. قطع الفراخ هنا كبيره قوي، كل قطمه انت بتاخدها فيها قطعه فراخ. والصراحه انا العجينه عجباني قوي. صوص الباربيكيو حلو، بس انا ذوقي هو الرانش. الرانش عندهم حوار. تعالوا نخش على ابو بلاش. انا شايف كميه انواع جبنه رهيبه. الكواليتي عندهم يا جماعه حلوه قوي، حلوه قوي قوي قوي. طعم بهارات الصلصه باين قوي هنا. عشاق الجبن هيتبسطوا قوي بيها. دي بقى الهوت دوج، زيتون فلفل قطع هوت دوج جبنه. العجينه اللي عجباني قوي، ونقول بسم الله. العجينه خفيفه مستويه حلو، حتى من تحت كمان مستويه حلو، وممكن تخلص الثلاثه دول وما تحسش ان انت اكلت عجين. نخش على اللي بعده يا باشا. الطبق ده داخل دماغي قوي، اسمه تيريو، عباره عن 6 قطع وينجز و4 قطع تشيكن رول وشويه بطاطس يا باشا ويدجز كده معموله في الفرن. انا اخترت 3 عاديين و3 سبايسي. بسم الله. الله حلوه قوي، تتبيلتها كويسه، الفراخ من جوه نظيفه قوي. انا بحب الستايل ده الصراحه، ما بحبش السبايسي، بس هندوق السبايسي. دي بقى يا باشا السبايسي. لا السبايسي بتاعها حلو قوي، مسكره شويه، حاجه كده سويت اند ساور. نسفتها. لا انا بحسب السبايسي اوفر، بس السبايسي بتاعها حلو قوي. نجيب بقى البطاطس ونغطسها كده في صوص الباربيكيو، نطلع ونودي. عالميه. ده بقى اللي تشيكن رول، عليه طبقه موتزاريلا من فوق. بسم الله. هو جواه قطع فراخ متقطعه، بس انا حاسس بالبصل كتير شويه، فالناس اللي ما عندهاش مشكله في البصل هتحبه. نديله برده غطسه كده في الباربيكيو كده بقى حلوه. هنختم بقى بحاجه حلوه يا باشا. دي حاجه اسمها سينابارت، دي عجينه بيتزا عليها قرفه، والابيض ده سكر ايسنج. بسم الله. القرفه فيها قويه قوي، وانا ما كنتش متخيل ان عجينه البيتزا مع حاجه مسكره تبقى طعمها حلو كده. وسكر الايسنج ده يا جماعه طلع طعمه حلو. لا انا مبسوط بيها قوي. بايتس واحده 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 يا جماعه. في واحد عمال يخطف منها وانا عمال اكل. الف هنا يا عم. وبس كده، دي كانت تجربتنا في بيتزا تايم. المطعم هنا يا جماعه بيعمل عجينه وكواليتي عالمي، اتمنى تجربوهم لان اسعارهم عالميه. اشوفكم في فيديو جديد، سلام.